وبنتك مرمدتني، ها ما تراني، ها حوجي انا كشفت، ها حوجي انا نتمرمت. هذه عقلية البيض المارج يا ناس، من الصباح هذه من 10 تاع الصباح تليفون تاعها مبلع، جيت الصباح ما صتهاش وضوح ما صتهاش، ايه راني متزوج بها ولا نديها بالنص انا. وين راهي الحبوبه؟ اه لا ودعمتي. يا ودي انت شواربك غادي عليا كي بختلوبه وخصو غير البوس والحلفال، غير رفد كاسك وتجغم، غير رفد كاسك وتجغم، ما حوجتش تا ولا. شو عيطت شو لحبوبتي بين شي هداتك تقول مقنع. عاودي عيط لي المراة خليني نديها وروح من الصباح من الصباح من الصباح راهي عندكم ما ولد عمي، ها قولها تعمر ظهرها شوية. نعيط للمراة يا ودي المراة مش راهي. عبدي كي مش راهي هنا راك تزعق عليا، هذاك ما تزعق علينا الاخر، راه عيط لها بين روحها، راني عيا راني طايبه. ودي راه في 4 ايام ما جاتش عندنا حنا وديك ما شتيهاش. يا ودي كري في 4 ايام الصباح جاتها، صباح جاتها، تليفون راه مبلع على الرب. قعد شوف قعد شوفها وتجي قعد. في عمره 70 عام رافد كاس فيه 2 مترات غير قاعد يمشي ويتجغم، مش عارف بنته ولا راهي هنا ولا مش راهي هنا. سوبية البيض المارج انا اللي ربي يحصلني فيهم، هذه المراة هذه، المراة اللي ما تعمرش دار هذه كاع ماشي مراة هذه، غير تسوبح غير تسوبح. اه شو دخلوا داخل مقنع نروح. يا ما خصنيش ندخل لداخل اسيدي. ها روح داخل دخلوا ودير لها دروج. يا عيط لي لمرتي جيبوا لي مرتي خليني نروح، هجيب لي مرتي يهديك ربي. ودي ندير لك شي برا قدام جوانب في المغرب وقول يتبهدل فيا تا روح شو ندخلوا داخل. يا وانا مشرني بين بهذاك انا جيب لي مرتي وصلت على النبي انت وروحها. ها روح شو ناكلوا لقمة خفيفة وبعدين نجي نشوفوا مرة. حوجي انا خصو غير بياكل بيشرب، انت شتا ولا انت نسيب ولا شتا ولا يدعم فؤادك. يا جيب لي مرتي يهديك ربي، هيا هديك الهدي جيبوا لي مرتي وخليني نروحها، انا انسان خدامه. ودي هاك شو تقاوم معايا راك يا وليدي تسيك يا ربي. ودي المقرن روح شو نهضروا داخل الناس قاعد يتسنى النوم. انا شو دخلني في الناس، جيب لي مرتي وخليني نروح اسيدي، هتجيب لي الحبوبه تاعي وخليني نديها ونروحها. واه روح ندخلوا فيها خلينا نهضروا ونشوفوا ذا المراة وين راحت وين راهي. وين راحت وعلى مش هنا؟ يا ودي مش راهي يقول لك بلي مش راهي هنا. الله يعطيها خد من اللي يبجي حق، الله يعطيها حنط اللي حنطها، راك من نيتك. يا ودي يا روح ادخل المقرن بهدلتني قدام. واي وي وي آه حوجي بنتك فضحتني، وها حوجي بنتك كشفتني، وها حواجه حواج، وها مطراني بنتك بهدتني في الدوار، وها حوجي انا شتا غادي يقولوا عليا الغاشي، وها حوجي انا الحية من تقضى ونسيبي قلبه في القهوة، وها مطراني وش غادي يقولوا الغاشي، وغادي يقولوا وغادي يقولوا مرته راحت وخلاته، وغادي يقولوا داها صاحبها، وغادي يقولوا هجراته، وغادي يديروا ويديروا ويديروا لي الافلام ويحطوني في الجورنال. ها ولو كان ضربني طراكس وما نحكش بهذا الملحوق، ها ونسيب نسوبيت البيض المارج، ها قلت لما ما نديهاش وحتمتها عليا. ها نا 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 والله يعطيها الخدمة اللي يبجحها، والله يعطيها التيفيس اللي تيفسها، والله يعطيكم حنط اللي حنطكم، والله يعطيك حمة الكلابة بارد القلب. ها قول لي كلنا قول زوجة، ها قول نشفنا اش غادي يقول علينا الغاشية، هاي صبح لنا الصباح والله لا صبحنا في الجرنان، ها هدر ولدي انت الحية من تخلى وانت غير تشغل لي في القهوة. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف، قلبك كي بارد. يا ودي لا مقرن ما كان والو، ما تزعف روحك ما تقلق ما والو، ها راهي عاد الجوارين هنا ذوك تبانوا. انت قلبك كي راه بارد يا ولدي، امشي بنتك يا ولدي، يا راني نقول لك خرجت من الصباح وانت تقول لي ما تزعفش، انا normalement كون راني طرطقت، انا normalement كون راني انتحرت. هما لك راني نقول لك خرجت من الصباح من 10 تاع الصباح هذه خرجت تاع والتليفون راه مبلع، راهي باينة بلي راهي كاينه حياة وانت قاعد تعلق روحك، شرا موكلينك بولام، انت بروحك ما تحكمش، انا من كاسك المريق ولا جاك بلي انت كاع ما تصلحش، هذا كاس يشربوا فيه الغاشي غير وسخ تربح. ها هي مصنن البيطان خنز الفريسه موسخ الكرعينيه. درك كي جا نديرو درك، ها هدر ولد عمي، هذه طفله وتودرتها. انت بيرك تزكي وطير وخرجت من خايبتك، خرجت من خايبتي انا. خرجت من داري بصح ما تخرج من داري تجي عندك انت، اه ولو كان جات بنت اصل وبنت فاميليا وتحشم وباباها راجل، تقول راجلها باش تجي، هاو غير هكا ردي جلالك وفحتيول، وكان صابتك يا بصح شنو نديرو دوك؟ نروحو نخبرو الجدرميه ولا نروحو نحوسو ولا لا بغيت ربي يفهمني انا سيد الفكري. احكام انتهي. ها ما صابتش الحكام وما صابتش السياس، وكان صابتك السياس كاع ما ديرش هاك، او صابتك في صفحة. مقرن ما تكونش عند جواريكم فما؟ شكون جوارينا؟ هاو عند دار الحاج هذاك. وكان علاقة ما عندهاش كاع علاقة مع دار الحاجة، بنتك ما عندها حبيب ما عندها تا واحد، بنتك ربي. واه يا حوجينا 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 الحياة. هاو البقرة زعما ما زعفتهاش ولا عايرتها ولا ضربتها ولا. انا من الصباح راني نخدم، انا من الصباح خرجت من 10 راني نقول لك. هاو انا وين تعدني قلت بالك زعفتها، تقلع هذاك تروح عند كاش وحده من صحاباتها تروح وتجيو. والله انا فالطه هذه، والله هذه فالطه هذه مرا ما لا اله الا الله محمد رسول الله. حوجي انا نعاود نعيط لها، وين راه التليفون؟ استغفر الله يا ربي، استغفر الله يا ربي. تخاف كاش ما صرا لها المقرة، الطفلة ضربتها l'auto ولا طاحت في حاسي ولا. انا غير يضربها l'auto تقسمها ولا يضربها train ولا ومشي الحية اللي راهي في راسي. لا اله الا الله محمد رسول الله، يا ربي فرجها من عندك. نعيطوا للبوليس، نعيطوا للجدرميه، شنو نديرو دروك؟ انت شي الحاجة في راسك، انت شاك تخمم؟ حيه بنت خضا وانت خصك اش راه يدور في راسي؟ انت شي يهمك اش راني نخمم انا؟ استغفر الله يا ربي، شنو نديرو دروك؟ والله بصح في ذا المعضلة شنو ندير؟ عاود عيط لها بالك على التليفون بالك. يا ربي سيدي راني نقول لك من الصباح التليفون راه مبلع، انت شتا ولا ما تفهمش حوايج ولا انت بنادم ولا سعفه تاع عنب. التليفون يصوني مقرة.